انا هي اللي دوزت 7 سنين من عمري. قالك هكا الواد تزوج ولد وانا بحال الهبيله في دار غفلون. الساعة وريتو كيد النسا على اصوله. انا ابتسام، عندي 25 عام، كنعرف واحد بركابي مده ديال 4 سنين ونص. ما نكذبش عليكم، كنبغيه وكنموت وكنسطع التراب اللي كيمشي عليه. ما خليت انا وياه زناقي، ما خليت انا وياه طرقان الا وحياتهم انا وياه. كانوا كاع الناس اللي تيعرفوني كيقولوا لي الهبيله راه كيتسطى عليك، راه كون كان كيبغيك وراه شحال هادي جا لداركم. وانا بقوة ما كنموت عليه، عينيا كانوا مضبين، ودنيا كانوا مسدودين، هضرتهم كتدخل من وتخرج من الودن الاخرى. بقيت على هداك الحال مدة طويلة معاه، وانا كاع صحاباتي وجاراتي كلهم دكولو تاد تيعرفوا راسهم شهر شهرين وتيكدو مع الغرض. وانا العام اللي جاي يقول لي غادي نكوعطك، وشي تكوعط ما شفناه. كيقول لي حكا والواد انا كنجمع في راسي، وانا كنت بارطمة وحده بالكريدي كلها كملني. جلست عييت، قلت نوض باش نجمع الوقفة، هادشي اللي نتي فيه راه ما مسلكش، العمر كيفوت وشي نهار تجر الزربيه من تحت رجليك وتبقى تدوري في عينيك. فعلا هزيت التليفون وصيفط لي message كيف يشوفوا ولد الناس: انا هادشي ديال تخياط الدروبه والمكالمات صباح وعشية راه ما بقاش مسلكني، الا بغيتي نونوي معايا المعقول الصح جي لدارنا، ولا ما كانش اخويا كل واحد فينا وشدو طريق. انا كان كيصحاب ليا الراجل قلبو غيترعد، عيني راه غيرو بالدموع، صدمني صدمة عمري. قال لي اه وهاني اللي بغيتي ديريه، ولا الشي مسلك قدي بيه، ولا عجبك الحال بحال هكا يا مرحبا، الله يجيب لك شي واحد احسن مني. دارت بيا الدنيا، قلت ها ويلا حاينه جالسة ماليه ما بيا. تمت قلت اجي راسي شحصني، انا وليت ما نبتيتي ما بحال الملوك. ناض داك المدلول ديال قلبي كيجري وكيصيفط لي message، قلت ليه اه شك طالبه ليها، انا راه كنضحك معاك، انا بغيت نشوفك اش غادي تقول. ايوا مسات تسمى بليكا ودرت بحال ما كاين حتى شي حاجة ورجعنا مع بعضياتنا. بقينا على هذاك الحال، مشات ايام وجات ايام. واحد النهار جات خارجه من الخدمة ومن كداوني واحد جوج دريات بقاو كيصبروا فيا وكيقولوا لي ما يبقاش فيك الحال، كتوقع في فحص العائلات. وقالت لي ما تخليش شي حاجة تافهة بحال هادي تاثرك على حياتك. كيتردوا بيناتهم وحده تهضر واخرى ترد عليها، وانا بحال الهبيه ما فاهمه والو. كيم دريات وحده فيكم تهضر، رانا ما فهمتكم تجبرين تقولوا، وحده فيكم تقول لي شنو وقع. شافوا في بعضياتهم وهما يهضروا في دقه وحده، قالوا لي فلان راه تزوج ومرته راه حامله. هانك ليهم والله كمل لي بخير، ولكن شكون هو فلان؟ وهي تنقز وحده فيهم قالت لي فلان اللي انتي معاه. قلت لها كيفاش اللي انا معاه؟ واش هي اللي دوزت معاه 4 سنين ونص؟ ويتنقز اخرى تقول لي اه. ما نكذبش عليكم، دارت بيا الدنيا، كون زبرت الارض كنت شقات وتفشيت فيها. خليتهم ومشيت كنجري للدار. كيفاش وصلت لديك الدار الله اعلم، كنت مرفوعه. كانت البيت وبقيت هالبكا، ما بقيت لا كناكل لا كنشرب لا كنشوف دارنا لا عائلتنا حتى شي واحد. بقيت مدة هذيك الحالة حتى جات عندنا اختي، جات شافت حالتي بشي شكل طحافيش وجهي صفر، دخلت عندي البيت وقالت لي جاه ما كنتيش واقع لك شنو كاين؟ ما نكذبش عليكم، كان قلبي مخنوق وباغا لا من نشكي. انا مجرد ما قلت هي ديك الكلمة بديت كنبكي وعاودت لها من طقطقت السلام عليكم، وهي تقول يا ويلي على الضحك اللي جاي يضحك عليها، والتياسة قالت لي الضربة اللي ما تقتلك تفيقك، وهادشي اللي كديري فيه راه ما مسلكش صحتك، ها هو اللي رابح، نوضي توقدي ووقفي على رجليك، راكي كتقضيها في صحتك شوفي وجهك في المراية ولا نهار. وهي كتحاول توقدني وتوقفني على رجلي وتخرجني من ديك الحالة، وفعلا عطاتني امل الحياة. ما مشات حتى خلاتني رديت عقلي في بلاصتو وبديت كنفكر وقلت ضروري خصني نتاقم ونرد حقي، اشنو غادي ندير؟ ما شنو غادي ندير؟ وانا نتفكر نهار بركابي عيط لهم من تليفوني، حيت كان تليفون مطفالي. ايوا ورجعت كنقلب واخا تعذبت واحد شوية باش لقيت داكشي اللي بغيت، ولكن المهم انني وصلت لحاجتي. لقيت النمرة ديال خو وصيفط لي message على اساس ان النمرة غلط. خدمت مع الصوت الشتوي وقلت لي اجي نوريك ابتسامة علاش قاده. هي هادي بقيت كنت مهلس عليه حتى ولا كيقول لي الكتبة ما كافيانيش، بغيت نسمع صوتك وشوية بغيت نشوف تصويرك وشوية اجي نتلاقى بيك. وحده على وحده كان ريوس نتهضروا في الزواج. وفي الصراحة واخا أنا في الأول كنت باغا نفرس هذاك الصقع الأيام تاع بوركابي، ولكن لقيت خو ولد الناس ديال بصح نيت، راجل وبمعنى الكلمة وبعيد عليه بسنوات ضوئية، خدام ومثقف وفي ظهرو بطوموبيلتو. ايوا بقينا على داك الحال حتى النهار جاو خطبوني فيه، جاو عائلتو ومعاهم خو داك خانز البيطان. وشنو غادي نقول لكم، وغير شافني وعرفني انا هي العروسة صدم صدمة عمرو والدم تحبس لي في ذاته، هو وجهو ولا عاطي الوان طيف. وانا ما كذبش عليكم، الفرحة ما ساعانيش، كون زبرت كنت طرت من بلاصتي. ايوا دوزنا كلشي بخير ولا خير واتفقنا هي كلشي، غير تفرت كتجز كلهم شوف هالم هو يصيفط ليا داك السكاع ليا message ما خلى فيا غير نصاب يا الفاعلة يا التركة. انا حتى جاوبت قلت ليها ياك هادشي كامل قلتي فيا حيت بغيت ندير بالنصيحة ديالك، قلتي لي سيري خدي احسن مني، وراه هداك الشيء اللي درتي يا عيفة الرجال. وما كدبش عليكم ضحكت واحد ضحكه شيطانية، واخيرا انتصرت ومازال ما شاف والو. ما نكذبش عليكم ديك المأساة كلها اللي وقعت ليا مع بركبي الاولاني فيها خير ليا. انا تزوجت بخو وطلع معايا راجل وسيد الرجال، لا في معاملات ولا في هضرتو معايا. درنا العرس وداز كلشي بخير ولا خير، وانا دابا رانا حامله. الله يكمل هي بخير والله يرزق كل محرومة بالذريه الصالحة. حمدت ربي وسكرتو بيه، عايشه الحياة السعيدة ما ناقصني حتى شي خير، اللي بغيتك يحضر ليا. اما داك خو غادي يموت وغادي يتطردق وغادي تفرق عليه المرارة. من عندي انا الله يزيدو ويريدو. ونصيحة لكم البنات، اي وحده جربتو كانت ماشي شماته وجاب لها ربي شي ولد الناس ديروا فوق راسها، وكيف عززها تعززو. ودائما قولوا الله راه كيدير غير اللي فيها الخير وما كيسد باب حتى كيحل بيبان. فاحنا ما كنعرفوش بقيمة ديك الحاجة حتى اللي طلع كيباي.